انا عايز افهم والله حد يفهمني بس كده. ناقصنا ايه؟ انت ناقصك ايه كده؟ صفقات وجبت لعيبه وعندك فلوس وعندك دعمت الفرقه، يعني كله كان راضي عن الصفقات وكله كان راضي عن مستوى اللعيبه اخر الماتشات. ايه اللي ناقصنا بقى؟ إيه اللي ناقصنا يعني؟ ان احنا نفوز على الزمالك عادي يعني مش 1-0 كمان. يعني لو كانت خلص 1-0 كان مش هنسلم منهم اليومين دول. يعني هو خلص يعني هو تعادل اهو، الزمالك مش فايز ولا حاجه، هو تعادل. مش ه... مش ه... مش ه... مش ه... مش هيناموا النهارده وهو تعادل، يعني ما حدش كسب. لا، احنا لو كل واحد خد نقطه يا عيني وهم التالت لسه زي ما هم، مش هننام منهم النهارده من التريقه ومن الكلام، مع اننا متعادلين. ولو احنا فايزين 1-0 برضه نفس الكلام. ما ينفعش، ما احنا ما فيش حاجه ناقصانا. ما انت لو في حاجه ناقصانا مثلا لعيبه مثلا ما جبناش صفقات، لا احنا جبنا الصفقات. وكلنا كنا بعد ما بننتقد الاداره كلنا كنا راضيين وشكرنا كابتن محمود الخطيب وشكرنا الاداره وشكرا على الصفقات وشكرا مش عارف ايه، وعملنا ايه فيلم هندي. واخر ماتشات كنا راضيين عن الفرق. إيه اللي بيحصل بقى؟ ما في حاجه بتحصل بقى، اللعيبه بتشنج. ما تعرفش بقى، بيقروش الفاتحه قبل ما بينزلوا. ما تعرفش بيحصل ايه. كولر بيجي له غيبوبه، بيجي له تهيؤات. مصطفى العش اللي بيلعب اخر 3-4 ماتشات بيلعب، يجي النهارده ما يلعبوش. كريم الدبيس اللي هو اللي لعب بيه اخر ماتشات برده، يجي النهارده ما يلعبوش. ما هو في ايه؟ اشرف داري اللي لعب اخر ربع ساعه الماتش اللي فات كان راجع من اصابه، يلعبوا ماتش الزمالك كامل عادي. طب في ايه طيب؟ يعني نعمل ايه طيب؟ هيجي الناحيه التانيه يقول لك احنا ما عندناش فلوس وعندنا وقف قيد وما عندناش لعيبه مش عارفين نجدد لعيبه. هيشكلوا همك ويقول لك ده انا اتعادلت معاه وانت عندك وعندك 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 وعندك. والله العظيم ده هيمسكوها لنا زله. تعادل اهو هيمسكوها لنا زله، ولو 1-0 هيمسكوها لنا زله برضه. طب ايه بقى الدنيا؟ مش فاهم برضه. يعني يا عم كولر، انت شارب جله طيب ولا شارب ايه؟ انا مش فاهم يعني. شامم ايه طيب انت قبل ما تنزل ولا في ايه يعني؟ يا عم ما علينا. انت بدأت كده يعني. انت لعبت اكرم ولعبت كوكا. انت قلت عشان ادافع قدام الزمالك. ليه يابا؟ ليه تدافع ليه قدام الزمالك؟ عملوا ايه اخر ماتشات؟ بس ماشي قلنا هندافع. خطفت الجول. ايه طب هتأمن يعني؟ انت الجول مش نزل قبل ما كريم الدبيس ما يعرفش ينزله ولا ما ينزلوش. كوكا يعني هو من كوكا اصلا. يعني هو من كوكا ومن اشرف داري. الجول منهم والله. مش هنقول الشناوي عشان صد كورتين ما يتصدوش يعني. ما كناش نتوقع ان هو اشرف يسيبها كده تعدي كده يعني. فحرام نقول مش الشناوي مع انه صد كورتين، فحرام نقول ان هي منه يعني. كوكا ما ضغطش، واولها رامي ربيعه كان مش عارف داخل عامل مقص ولا انت بتلعب كونج فو وتعدي من كوكا واشرف داري يسيبها وفي الاخر يعني هو احسن والله عشان نقول كلمه حق. هو بنتايك احسن واحد في الماتش. سيبك من الجول اللي هو جابه بقى ولا عرضيات ولا. هو الوحيد اللي يمسك كرة وتلاقيه قلبه جامد كده يعني فين حسين الشحات؟ يعني الواد بيمسك الكرة وياخد ويعدي، ولا اكرم نافع معاه ولا دفاع نافع، وهو بيمسك الكرة وخلاص وعنده القرار انه يعدي. فين بقى؟ ما في حد كده في النادي الاهلي، ما فيش. شفنا عبد الله سعيد ما شفناه. شفنا امام عاشور، الكرة اللي بشماله اللي جت في العارضة. امام عاشور كان قاعد النهارده، كان قاعد امبارح في الجيم بيلعب البتاع بتاعت الجيم بتاعت الرجلين دي، بس بيلعب رجل شمال بس. والله 4 كور يجوا. هي اول كره اللي لبست معاه اللي جت عواد صدها وجت في العرض. بعد كده شمال شمال شمال. يا عم طب الشمال ايه؟ طب ما تسندها واعدلها على اليمين. يا عم ما تشوتش، احنا بنقول اي تشوط ورجليك جامده ورجليك مظبوطه، بس مش كده. مش كل كره جايه على الشمال تشوطها بالشمال. طب ما تمسكها وتعدلها على اليمين والعبها يا عم لاي عاد. مش شرط تشوطها يعني. يعني كان قاعد في الجيم بيلعب برجل بتاع ده تراي على رجله الشمال بس. في حاجه زهق والله. فاحنا مش هنعرف ننام النهارده من النوم والله. طب هنعمل ايه طيب؟ نجيب ايه تاني؟ نجيب مين تاني؟ استنى تريزيجيه اما يجي طيب في شهر 6 طيب، وحمدي فتحي والناس دي. هنعمل ايه طيب؟ انت ناقصك ايه؟ ناقصك ايه طيب؟ جراديشار كان حلو النهارده طبعا مش عشان الجون اللي عمله، لا محطه كويسه. ايه تاني طيب؟ مين تاني؟ هنقول مين تاني حلو؟ في حد تاني كان حلو؟ شفت حاجه تاني غير كره امام عاشور اللي جت في العارضه والجون؟ هم عندهم كورتين اللي جم اللي هيمسكوها لنا بقى الشناوي شال. ايه تاني؟ الماتش كله بيض في بيض في بيض في بيض. ولا حد بيلعب كوره ولا حد ماسك كوره وبقى كل الماتشات كلها يعني. انت بقينا يعني تخيل اخر 3 ماتشات الاهلي والزمالك كده. تخيل بقى اللي هم قطبي الكوره بقى المصريه بقى، الكلام الجد بقى وبعيدا عن الهري بقى وكل حاجه. يعني قطبي الكوره المصريه الاهلي والزمالك اخر 3 ماتشات يا مؤمن يا اللي بتشجع كوره ده يخلصوا 1-1. ال3 ماتشات يخلص تعادل. ما هو السوبر الافريقي خلص تعادل ولعبوا ضربات جزاء. السوبر المصري تعادل ولعبوا ضربات جزاء. والنهارده تعادل. ولو ما فيش بقى ضربات جزاء هيعملوا ايه؟ ما تعادلوا. انتوا كده الفرقه كل واحده بتجيب جون بالعافيه. كل فرقه بتجيب جون وخلاص وشكرا وكان الله ايه
في العوم بقى، كل واحد فرقه تجيب جون وخلاص وشكرا وقفل كده. طب ليه طيب يا جدعان؟ ليه فين الكوره؟ فين؟ نزل لي اكرم واشرف داري وكوكا. ليه يابا؟ ليه ما تلعب باخر الماتشات اللي انت لعبت فيها؟ ليه التأليف؟ وليه كان لازم يجي فينا الجول؟ والله العظيم كان لازم يجي فينا الجول، عشان ما احنا بنتعلم كل مره بنقول لازم نتعلم ولازم يجي فينا الجول عشان نتعلم، ما بنتعلمش ونستنى. ما فيش بقى، اللعيبه دي ما بتلعبش غير في ايه؟ لما يكون في حدث بقى مهم، حدث عالمي. بقيتوا عالميين يابا، نلعب مع ريال مدريد بس وليفربول والناس دي بس؟ نسيب بقى نركن الدوري ونركن الزمالك والانديه دي على جنب؟ طيب ولا إيه؟ مش فاهم. ربنا يستر بقى اللي هيعملوه فينا النهارده، وهنشوف هيعملوا فينا ايه.